دابا شوف، peut-être انني زقلت ال buy. دابا انا علاش داخل هاد ال sell هادي في سميتو، في البيتكوين؟ دابا ممكن انه حيتاش زقلت ال buy في الطلعه، عقلتي ملي قلت لك رانا غندخلو buy، ياك؟ وانا ما دخلتش، فلتات ليا. دابا بحال باغي ننتقم انا من ال marché، جيت اسيدي رشقات ليا انني ماشي هيدا هاد الحشره. شوف، رشقات ليا انني هنا ندخل sell. هاد شوف، في ال all time high، تخيل. وهذا اكفس حاجة تقدر ديرها، لانه انت باغي تبريديكتي ال high د ال marché، انت اللي باغي تبدل. عرفتي هادشي اش كيعني؟ tout simplement اش كيعني؟ قصوحية الراس، وكيعني انك انت باغي تبريديكتي ال high د ال marché. واش في نظركم هادي smart move دار؟ لا، risky move، ولكن الا عطات راه غتعطي مزيان. alors حنا دابا باش تعرف risky move، حيت انا داخل حتى في GBPUSD، رانا شحال ناقص؟ يعني moins 3200. 2 في الصباح، باش تشوفوا بعدا la date، حنا راه 2 في الصباح. اليوم 11 في الشهر، دابا 11 و 42 دقيقة ديال الصباح في المغرب. انا ناقص 3500، داخل sell في بيتكوين وداخل في buy في GBPUSD. اليوم ما عرفتش. دابا انا كنشوف هاد البيتكوين دابا كنقول مع راسي كون vraiment كنت كنريزوني ما ندخلهاش، ولكن اش غدير؟ هذا هو ال trading، high risk. بان ال GBPUSD راه في بلاصتو، راه في point d'entrée، مرانجي دابا في point d'entrée وصافي. voilà، نشوفو شنو هو. الدراري راه كون راه live، كلشي خداه، خداو ال sell ديال BTC، خداو ال buy ديال GBPUSD، وكنفكر في buy حتى في الذهب. والله الا كنفكر في buy حتى في الذهب. OK، باش تعرفوا واحد الحاجه، انا ما بقيتش كندير stop loss physique، بقيتش كندير stop loss physique tout simplement حيتاش ال prix ولا كيمانيبيوليني وكيمشي، يعني وليت كندير stop loss هي صبعي، فهمتي؟ ما كنتريديش وقيته ال news باش ما يهربش عليا ال marché وما يمرجنش ليا ال compte، وكندير stop loss اللي هي بصبعي، حيت تمانيبيوليت بزاف هاد الايامات بحال تعقدت. ايوا نشوفو شنو غيعطينا ال prix، نتشمشو واحد شوية نشوفو ال prix واش يعطينا TP ولا ما يعطيش لينا. واو، GBPUSD فراني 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 فراني. هذا زد position واحدة اخرى GBPUSD هنايا، لانه هادي واحد ال zone ديال demande valide شا هنايا. alors زدت position واحدة اخرى، tendance baissière، وانا باغي ناخد buy. علاش؟ الله اعلم. عاوتاني agressif الدخلات ديالي بواحد الطريقة عجيبة صاحبي، c'est pas bien، c'est pas bien. الدراري اللي كتفرجوا فيه، هاد le style هذا ديال ال trading صعيب بزاف، والله تا صعيب بزاف. alors شوف شنو عندنا، عندنا moins 10,000 déjà، يعني هو 5% ديال ال compte. هاي حنا في moins 10,000. alors بالنسبة لي انا TP يات على plus 20,000، يعني بحال لاعب على 1 to 2 risk to reward. mais ما نكذبش عليكم، ملي كتوصل لواحد certain niveau في الفلوس ما كتبقاش متبع risk to reward بزاف. بالنسبة ليا يعطيني ال prix غير plus 10,000 عاوتاني واحدة اخرى 1 to 1 نسدها. نقدر كاع نقلب ال risk to reward، والله نقدر مثلا نشوف غير plus 5000 نقدر نسدها، لانه 5 المليون هذيك، فهمت؟ ف ملي كيكون ال capital ديالك صغير ماشي هو ال capital كبير. هادو شي حوايج اللي غادي تفهمهم مع الوقت، والناس اللي كيتفرجوا فيها عندهم capital كبير غادي يفهموا هاد القضية مزيان. خاصك تقلب ال risk to reward، لانه من انجح الناس في العالم في ال trading كيقلبوا ال risk to reward. Voilà، حنا 12 ونص هادي تقريبا ساعة من بعد ما بدينا هاد ال trade هذا، حنا مازال في drawdown، و je pense مازال prix غادي ينزل. السؤال هو شحال خاصني نشوف باش نسد؟ À peu près واحد 4000 دولار واحدة أخرى في ال total غادي نسد peut-être. نمشيو نترينيو ونحيدو هاد stress هذا اللي فينك ابا ايوب. تقل بقى مع من نهز تقل. hop، واحد القضية الدراري، ما تخليش. شي نهار الا كنتي خاسر ياثر لك على ال mood ديالك وما تمشيش تريني، لانه l'entraînement كتبغي تكون ال mood ديالك ديما مقاد، حيت الا ما ترينيتيش انت اللي خاسر. فرضا تصدق خاسر في ال trade وغادي تخسر حتى نهار انك ما ترينيتيش. ضروري ضروري activité physique. شي parmi نهار من اول مرة بديت ال social media كنت ديما كنقول لكم الدراري، اهم حاجة ال trader هي ديك l'activité physique اللي كيدير. l'activité physique تخليك تطيح كاع هذيك l'énergie négative. GBPUSD كلب والله الا. حنا دابا شوف باش ندير لكم dark mode 10 000. لا لا، خاسرين 10 000. BTC، BTC هباط، عطانا شوية profit عاوتاني. طلع marché مرنج holiday، قال لك ديال les anciens combattants ولا شي حاجه. قالوا لي الدراري في ال live هاد الصباح، انا كاع ما كنت عارفها كاع. واحد القضيه، النهار الاول ملي كنت كنتريني مع ايوب كنت كنبقى نقول عليه بزاف ونبقى نصحح في les exercices. انا بعد ملي شفت les résultats معاه صافي، انا نتيق بقيت كاع كنقول ليه شي حاجه. وهذا parmi les exercices اللي علمني ايوب ديال الكتاف، يطلع بحال هكا. بيتكوين باغي ينزل، باغي ينزل. Carré. مزيان دابا. Carré والله. واخا عقلتي ملي كيجيو يجلسوا في هذاك الكرسي ديال العود، عقلتي؟ انا ما كنت جالس بزاف نص الوالد. هي في الاصول ديال الاول كانت في الاول خشبه. خشبه ياك؟ خشبه، كتجلس على الخشبه، عاد كنت غادا كتطور، بعد ولا كرسي فيه على شكل طوموبيل ديال الدراري الصغار. هذا مزيان، كملوا. دابا اي domaine كتلقاه غادي وكيتطور. دابا انت بديتي شي حلاقه، شحال كان في عمرك؟ هكا في l'âge ديالي دابا هادي صافي 3 ans. دابا انا في عمري دابا 20، يعني صافي زعما 17 ans بديت ال domaine. 3 ans؟ آه. راه يديك اصاحبي زوينة بالنسبة لواحد 3 ans في ال domaine، ياك ولا لا؟ والله. دابا هو قلتي ميسي في الحلاقه. ميسي ديال الحلاقه. عزيزه عليك حلاقه دابا؟ بزاف. تخيل معايا انا كيفاش دابا دخلت لهذا ال domaine هذا. كيفاش؟ كنت كنقرا في ال cinquième. فين هادشي؟ هنا كنت مراكش؟ لا، فاس. كنت كنقرا بعدا مزيان بعدا في الاول في ال collège، مع طلعت لل cinquième كنت كنقرا مزيان، عرفتي راه كنت 17 18 ديما كنقرا مزيان. طلعت للل lycée تلاقيت مع شي دراري كدا هادي، بديت كنقص. ولكن بالنسبة للغه ديال ال français وعندك ال maths، هادو جوج عمري نقصت فيهم واخا طلعت للل lycée. كنتي ديما ناضي؟ اه، كنت ديما ناضي في هاد الجوج هادو. مورا كانوا في واحد الدراري كانوا في الحومه ديالي، في ال quartier ديالي في فاس، كانوا فتحوا واحد الصالون. انا ما كنتش كنعرف هاد الدراري. مشيت حسنت عندهم واحد النهار، نهار الحد، صافي ما كاينش قرايه، لا غديهم ديال المدرسه. مشيت حسنت عند الدراري. مشيت عندهم اول مرة غندخل عندهم للصالون، مشيت حسنت ديك راه ما عندي لا فكرة لا ديال نخرج من المدرسة لا حلاقه لا والو. صافي تبايبيت مع الدراري، عجبتني mental ديالهم، بقينا هكاك، بقات دايزه العشره، فهمتي، صافي اسابيع بحال هكاك بقات هكاك وصافي. بديت كنشوف، 17 عام، بديت كنشوف دابا انا كنمشي للمدرسة وانا ما عجبنيش داك الهيت اللي عايش فيه في المدرسه، ولاني باغي واحد ال maths كيعجبني وال français كتعجبني. وقلت وطاحت لي في بالي واحد النهار، قلت انا غنبقى نضيع وقتي، وشحال من واحد شفتو طول في داك طول في القراية وكذا وما دار حتى شي حاجه. جاتني في بالي، قلت غنبدا الحلاقه. واحد النهار ندخل على الوالدة في الدار بالليل، بقيت قصار مع الدراري، بقيت كنمشي كنجلس معاهم كذا. مثلا كنمشي للمدرسه، ومن بعد فاش كنت كنسالي المدرسة مثلا مع 6 العشية كنمشي كنجلس معاهم، كنطلق عيني كنبقى كنشوف، واخا هكاك ما سمحتش في القراية ديالي. واحد النهار دخلت على الوالدة ديالي بالليل، قلت لها الوالدة راه غندير الحلاقه. وغنخرج من المدرسه. ناري. ما بغاتش تدخل لها هاد اللعيبة في دماغها، ما بغاتش تدخلها في دماغها كيفاش كدا. حلاق normal راه ما كاينش ما احسن من دابا انك تكون حلاق في ميريكان وفي دبي معروف. شي تا في فرنسا والانجليز وداكشي راه باقي ما وصلوش لهذاك le niveau. هو ان الحرفة محقوره في المغرب. ailleurs. متفق معاك. ailleurs الصوت شي حاجة محترمه، راه حلاق راه تيضرب المانيا الصوت. فنان، راه حلاق باش تكون حلاق راه خصك تكون فنان. والله خصك تكون فنان. خصوصا معروفين بالحلاقه في العالم هما البرازيليين. بصح هادشي الهضرة هادي. والمراكنه دابا الشيء كاين واحد النجم عندك، كاين واحد النجم في الحلاقة الاصل ديالو ارود، الاصل ديالو امريكاني، دابا عايش في دبي. دابا ولا كلشي، دابا الناس الميريكان كلشي ولاو كيمشيو لدبي. دابا هو دابا كلشي ولا كيمشي لدبي. دابا الحلاقة ولات عاطيه في دبي اكثر، كتلقى اكثر من l'Amérique. من l'Amérique شحال هادي كتسمع l'Amérique شي حاجة، دابا وليتي كتسمع دبي. دابا كاع ديك كاع les stars ديال الميريكان كتلقاهم دابا كيمشيو لدبي. دابا كمل لي على l'histoire. دابا نتايا ملي بديتي الحلاقة ما بغاوش والديك، mais انت ما سمعتيش ليهم ومشيتي مشيتي درتي الحلاقة. ولاني كنت جلست مع الوالدة قالت لي ولدي بغيتي الحلاقة وانا بغيتك تقرا، قالت لي غتبقى في المدرسة وغدير الحلاقة، وداك الشيء اللي درت. داك الشيء اللي درت. كبديت دخلت مدرسه الحلاقة، كنت كنمشي مع 3 ل 5، كنمشي كنقرا في ال lycée. بعض المرات كنت كنمشي كنغيب، كنمشي لمدرسة الحلاقة وكنخرج مع 6 من المدرسة ال lycée العادية ديال القراية، وكنمشي نيشان للصالون. بقيت هكاك الصالون مدرسه الحلاقة ال lycée كذا. هادشي باقي في فاس. صافي بقيت هكا حتى بديت كنشد في ال domaine مزيان، وانا صافي تبليت. دخلت لي c'est dans le sang frère، والله c'est dans le sang. هادشي اللي وقع لي وصافي، هي هذيك وداز دابا عامين، وباش دابا هو العام الثالث. دابا جيت لمراكش، يلاه دابا عام وشهرين، باش جيت لمراكش. يعني دوزت عامين في فاس، بقيت هكاك العام الثالث دابا في مراكش. العلاقة تعلمتيها بشحال الوقت؟ 5 شهور. لا 5 شهور. كنت بديت مع واحد الدريري غاني، الله يعمرها دار، واحد الدريري عمري نسالو خير وما كتبش عليه، كان قبضني فورماطاني. تبارك الله صنايعي، راه باقي دابا هو في فاس وباقي تما في نفس ال quartier. راه معروف، راه دابا نوريك ال page ديالو راه تعرفو. راه كانت حطاتو ال page ديال 433. ويلي 433. راه غنوريك الفيديو ما يمكنش ما تعرفوش. راه هو اللي كان تشهر داك الفيديو ديال الماس كنضرب له فيديو الملايين. كانت حطاتو 433 فاش كان دارت حسينه في وسط ال terrain. دابا الدري هذا مادام هو وجهو تحط في 433، واش استفد منها من ناحية ال social media؟ بالعكس، واش استفد منها من ناحية ال social media؟ استفد بزاف صح. ولا كيمشي عند شي دراري، ولا كيديبلاصا، ولا بزاف د الحوايج ما شاء الله. تلونسا بعدا في المدينة ديال فاس، مع هو تكونسونطرا، كان باغي تلونسا في المدينة ديال فاس، تلونسا بزاف. دابا راه كلشي كيعرفو دابا تما، لو كيعرفوا الناس من برا المغرب، كاع الناس ديال المغرب كلهم لو كيعرفوه، تعرف بزاف. ديك الفيديو كنا دايرينو غير بالضحك، تخيل معايا. كنا نهار كانت لعبه الماس مع الوداد، وصافي دايرين جالسين في الصالون كدا وخدامين طالقين المزيكا ديال الفطال والدراري كلشي فرحان، les chapeaux البرودويات كدا. هو قال لك شنو؟ وجالس كيحسن لواحد الدريري اكرام. يامات الماس كانت يامات الماس والفلام والروينه طوسي شادهم ياك. لا وكان كيحسن لواحد الدريري تا هو الحومه سميتو اكرام. وقال له اكرم هادشي غدير؟ قال له اش بالك ندخلوا نكملوا حسنه في ال terrain. ناري ما يمكنش. قال له كيفاش مش نيتك؟ قال له والو. قال له غادي، قالت له طاحت لي في بالي، قلت له، قال له غنديروها. جالس كيحسن له بحال هكا، جالس كيحسن لك. وقال له غنكملوا حسنه، قال له صافي ناض هكا، حيد له ال cape وناض نص حسنه وطلعوا. ونضنا كاملين كدا كاميرا وطلعنا كنصور غير بالضحك في ال terrain كنصوروا كدا عادي normal. دازت même pas واحد السيمانة حتى كنلقاو السيد مليح في 433. كيفاش كلشي كيصيفط. عرفتي 433 ما عرفتيهمش، كلشي كيصيفط اصاحبي les messages. 433 من اكبر les pages ديال الكره في العالم، كتحط لك ال news ديال الكره والعيبات. 433 معروف. عرفتي راه وقعت البلبال، راه كيكونوا غاديين في الشارع في فاس، حتى كيوقفنا بنادم واو الدراري كدا. عرفتي راه واحد الشهر بعدا كنكونوا غير خارجين، راه ديال ال tendance وحق الله كلشي كيوقفنا، خويا 433 خويا كدا، جبتي لنا العز كدا. هادي. وانتم فاس عزيز. واحد فاسا واو وعجبو ولا حاكمين العالم، vrai حاكمين العالم. راه حكمتوا العالم شي واحد الايامات. والله. حكمتوا المغرب كامل. آه. ري على فرقه كانت عندكم يا صاحبي، واو. ماس، MAS la grande. اه صاحبي الشطيبي، ويلي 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 ويلي. هلا. ها. التاريخ. هو تاريخ، ولكن واحد الايامات كانوا عرفتي بالخصوص الوالد ديالي انا. documentaire اللي دار على الماس في واص واص. انا كذبش عليك، انا عجبني داكشي بزاف، الله يلعن. زيد كمل. عرفتي الوالد ديالي انا راه كان فاش كان صغير كان مولوع بالماس، عرفتي راه ال terrain لحد الان وكلشي. باقي ال terrain، لحد الان باقي البرودويات، les chapeaux، العالم صراحة عالم خور صح. زيد كمل لي عليك انت دابا. صافي جينا اخويا لمراكش. جينا مراكش دينا. بوحدك ولا؟ لا، انا مالين الدار، مالين الدار جاو قبل مني ب8 شهور صح. انت بقيتي تما؟ تخيل دابا صعيبة باش تخرج من درب كوما صاحبي. تخيل معايا، نعاود لك دابا، انا الاخت ديالي دايرة ال domaine ديال les panneaux solaires و l'énergie solaire، الطاقة الشمسيه. زين. وصافي كانت قرات بعدا هي عامين في وجده، باش تكمل قالوا لها خصك شي بلاصة في الجنوب، عطاوها شي مدن الداخلة ولا كذا، المهم الجنوب. هي عزلت قالت مراكش مدينة نقية غنخدم فيها tranquille. بلاتي بلاتي، تليفونك شنو مال؟ ويلي. صافي راه ياك. دير له ne pas déranger، دير. صافي دابا شوف دابا اجي قرب له شويه. انت اصلا هذه اللي هنا خصك تاخذها وتحطها. اه هذه هي المهم، هي هذه خصك تاخذها انا نصيفطوها لك. ياك. اه. العز، الله يحفظك. صافي هادشي غدير، حيت تليفون كنعطيك. صافي حيت، الله يحفظك، لا شكرا. قلت لك شي تصويره وحطها في story، دير شي تصاور من عندهم التليفون، التليفون دير شي تصاور خليهم عندك. زين. قلت لك صافي هي عزلت مراكش، وصافي مالين الدار جاو وقالوا لي غادي نمشيو لمراكش، قلت لهم والو. انا ما غاديش. انا ما غاديش، نساوني عليكم، حيدوني من ال programme ديال مراكش، حيت ما نقدرش. تخيل معايا واحد البلاصة كبرتي فيها ومولفها ما باش تدخلك لدماغك، ما يمكنش ما يمكنش. زين. صافي بقيت تما كنقول لك لمدة 8 شهور، بقيت خدام مع غاني داك الدريري. موراها مشيت خدمت مع واحد زيو، واحد الدريري، والدريري هذا كان هو عنده الشهرة. علاش مشيت خدمت عنده؟ كنت ديك الساعات كنت باغي ناخذ واحد ديال الشهره، وهذا الدريري هذا هو كان مشهور في هذا الدريري هذا، بغيت ناخذ هاد l'expérience ديال الشهرة وكذا. صافي مشيت خدمت معاه، كنا ديك الساعات كنحسدوا اللعابه د الماس، كنا كنمشي عندهم l'hôtel بارسيلو، وخديت expérience معاه. صافي كنت داير. عندك تصاور شي لعيبة بحال هكا؟ تصاور، نقلب لك في التليفون. شوف شوف، خصك تقلب لينا عرفتي علاش؟ باش هادشي يبدا يطلع، فهمتي؟ ملي تقول شي حاجة نطلعوك. زيد. صافي لاز. صافي وانا كنت داير في بالي قبل ما نمشي عند خونا، قلت انا خصني ناخذ expérience باش نجي لمراكش، يعني باش نجي لمراكش خصني يكون عندي واحد ال bagage كبير. هذا هو ال programme اللي كان عندي، وكنت ماشي ما كنتش زعما كنقول ما نمشيش لمراكش، كنت كنقول نمشي لمراكش وني تنوجد ديال بصح، خصني نوجد لمراكش باش مع نوصل تما ن lancer. صافي قلت لك بغيت نوجد راسي مزيان باش فاش نجي لمراكش ان شاء الله نت lancer مزيان. بغيتش مشيت دزت عندك خونا، بقيت خدام معاه، دوزت معاه كملات 8 شهور، كانت في العيد الكبير، تخيل معايا. وما كنتش ناوي زعما نجي هنا vraiment نجي نستقر هنايا، كنت جاي زعما نشوف غير مالين الدار في العيد الكبير ونرجع لفاس. قبل ما نجي، سبحان الله العظيم، قبل ما نجي بواحد 15 يوم قبل العيد الكبير ديال العام اللي فات، قبل ما نجي كندخل انستغرام، صيفط لي واحد الصالون message: السلام خويا، حنا غنفتحوا صالون هنا في كيريز، واش تقدر تجي تخدم معانا؟ وما راه زعما فهمتي وما عارفين لا عندي والدين في مراكش لا والو، فهمتي، غير par hasard دخلوا انستغرام ديالي. بحال هذيك الوقيته كنا ت lancينا شويه، فاش كان على حسب الماس وال terrain وكذا كان بدا كيتشر انستغرام. صافي دخل عندي هضر معايا فاق فاق، قلت له خويا انا راني فاس وانا غادي نهبط ان شاء الله دابا واحد 15 يوم، نقدر ندوز عندك؟ قال لي صافي اللهم يسر. هبطتي لمراكش؟ هبطت لمراكش، جيت عيطت مع مالين الدار. واحد النهار، نهار ثاني نهار، يلاه جيت نهار ثاني نهار، كنت غادي داير في كيريز ويطيح لي، قلت صافي نجي عنده نشوف زعما ماشي هو نخدم، كنت باقي مخلي انا حوايجي في فاس، باقي مخلي كلشي، غير داير نشوف. دخلت للصالون تلاقيتو، وكان واحد السيد من فرنسا، هو زماكري جا استقر هنايا. صافي هضرنا وراني الصالون كدا، لصقني، قال لي والو غادي تجلس معايا دابا. قلت له انا راني ما واجد زعما، ما جايب معايا حوايجي، ما دايرش bag. قلت له زعما شوف خليني نمشي ونعاود نرجع. قال لي لا والو، راني واقف عليك وانا صافي درت بحسابك، وكانوا عندي شي دراري وصيفطتهم باش تجي نتايا وكذا. وانا حشمت، قلت صافي راه نسيي نشوف هاد السيمانة ولا 15 يوم. صافي جلست اخويا، بديت الخدمة ديك الساعات. عجبك الحال؟ درت même pas واحد 3 ايام ولفت، 3 ايام، 3 ايام عجبني الهيت. سبحان الله، مراكش ولاف اصاحبي. عجبني الهيت، وليت كنخدم مع واحد كلشي كيولف مراكش. زين. وليت كنخدم مع واحد ال catégorie عاوتاني مبدله، وليت كنخدم مع الناس د برا. غير مع الناس د برا. الزماكريه. الزماكريه، que les Français، وكنخدم مع les Anglais، وني la plupart ناس فرنسا la plupart. راك عارف مراكش حاكمين اخويا ناس فرنسا. Ben oui, tu connais. صافي جلست مع خويا، قلت له صافي، صونيت على خونا، قلت له خويا ها شنو كاين، شنو كاين، راك عارف الوالدين راه ماشي زعما كذا، هادي اصلا الوالده. ومع الوالدة قلت لها راه الوالدة راه لقيت واحد الصالون. قلت لي والو، ها تختار رضا وانت ترجع لفاس. قلت لي تسمح في كلشي تما وتبقى معايا. فرحان صافي شفت الوالدة وانا فهمتي ما قدرتش، راه واخا تكون ما نعرف راه صافي كتشوف الوالدة ديالك راه ما تقدرتيش شي حاجة تقولها. صافي جلست اخويا والحمد لله تيسرات ولفنا مراكش. قول لي دابا اخويا مراكش ما يمكنش. لا والو. بالنسبة ل par rapport مدينة واحدة اخرى انا في المغرب ما نقدرش نخوي مراكش. بحال هكا باغي ان شاء الله انا نمشي لدبي، باغي نمشي لدبي. تمشي ساهله. بحال دابا الانتقال درت ما بين فاس لمراكش، باغي دابا في مراكش دبي. ساهله دير. كواحد باقي يلاه باغي يبدا داك الشيء خصني نطلع ال niveau مزيان. شوف l'environnement ديالي تما الدراري والله حتى كلشي يجي عندك. الله يحفظك. انا بعدا عندي لك واحد اربعة ديال les clients كاينين وحدين اخرين، انا واربعة الناس اخرين. الله يحفظك اخويا. تمشي عندهم للدار تخدم معاهم والله اخويا حتى كاين كتشجعني بعدا. عرفتي علاش ماشي واش في نظرك حتى اول حلاقه نتلاقاها في المغرب؟ Non simplement لا، ولكن ما قلتها حتى واحد اخر. راه فهمتك اخويا. كيفاش اخويا انت compétent عندك في يدك و profil ومازال صغير وكذا، شحال في عمرك؟ 20 سنة. 20 عام زقزقه العصا. باقي دري اصبر وصغير وحق الله. صافي. الله يحفظك t'es un bon والله. حتى واحد، حتى واحد، جوج، ياك ثلاثة. شوف انت اقسم بالله العظيم عندك واحد الدري صاحبي جاي، ياك عندك شي دراري صحابي تنعرفهم des influenceurs تما، ترى تمشي عندهم للدار احسن concept اصاحبي. قول لي غير غتوصل، حيت بنادم شوف قلت لك ذاك النهار، قلت لك انت ال target ديالك هو الناس اللي ما عندهاش الوقت باش تمشي عند الحلاق. Vrai. فهمتي؟ بالنسبة لي انا اللي تجي عندي الدار غادي تسيفي لي الوقت وتسيفي لي بزاف د الحوايج. Vrai. تسيفي لي l'énergie والعيبات وكلشي على الوقت. كاين صاحبي parking وحكا وسوق حتى تما و trafic وهذا. هذا داك ال service اللي برانديتي مزيان الصادق كنتي بيه في دبي، هادشي يكون عندك at least واحد 30,000 followers هنايا. بديتي ال concept ديالك والله تتبلبل في دبي. والله هذا هو l'objectif ديالي. وتا partout في العالم، و partout في العالم، partout ماشي في دبي، والله حتى partout في العالم. اي مغربي في العالم الا مشى مثلا لشي بلاد، مثلا فرنسا، يمشي مثلا هولندا، يمشي partout، كاينين des profils اللي تيفضلوا لو انهم يحسنوا في الدار ويسيفيو الوقت. Partout فين ما مشيتي، والاغلبيه دابا ولا باغي هذا. Exactement. ما كاينش اللي باغي يفرع الراس، راه اللي نيشان باش يجيب واحد. Parce que كتخدم مع واحد الطبقة كلشي كيبغي à domicile، باش هو ما مساليش ما عندوش الوقت، كتلقى les affaires بزاف د اللعيبات. الحمد لله تلاقينا مع السي نادر. الحمد لله تعرفنا عليه. انت راه حتى هو اللي كتعطيني ال solution ماشي انا. خاصك تفهم دابا انا هو اللي عندي المشكل هو شي واحد اللي يحسن ليا مزيان. دابا انا عندي ايوب في دبي، ياك نهار مشى ايوب جاب الله دار معنا مزيان، خلى لينا يحيى انا وامين. يحيى تا هو يدو واعرة فهمتي، وبالزربه عيشه في الحسانه ديال ايوب بالزربه ويعرفها طاطا نداني. ملي كنجي هنا ترى ملي كنا في كازا انا ترى ماشي ملي كنت في كازا انا وميشا وبابلو قبل ما نجيو مراكش وفي الشمال صاحبي ما لقيتش لي زعما يفهم لي راسي كيفاش داير ويدير لي صعيبة. صراحة قليل كتلقى بنادم فهمتي كيبغي. علاش؟ حيت ال domaine خصك تبغيه باش يبغيك حتى هو. كان ديما كيقولها لي داك الدري اللي مسكين اللي علمني الصناعة، كيقول لي شوف بغيتي حاجة تعطيك خصك تعطيها. بغيها تبغيك داكشي. يعني كتبغي ال domaine ديالك كتعطي. وانا في الاول ما درتوش على اساس خدمه، زعما على اساس فلوس. درتي حيت درتو على اساس هوايه، حيت انا كنبغي كنشد tondeuse كنرتاح فيها وكنفرغ فيها وحق الله. شوف انت هكا عمرك غادي تخدم في الحياة ديالك وغتدخل الفلوس ولا ما تخدم. انت ديما you will be enjoying and making money. دابا تخيل هاد السنط، هاد القضية اللي قلتي دابا، هاد القضية اللي قلتي، هو عنده حرفه عمرو يجوع، ديما كاينين شعور خصهم يتحسنوا. ديما وكل سيمانه، ماشي ديما، لا كل نهار. واش لاحظتي ولا لا؟ عندك واحد الحرفة اللي ما عمرك كتجوع. كاينه. ما عمرك كتجلس ما تخدمش، impossible. حيت متداوله هذه كل حتى كوفيد اصاحبي ولينا نقلبوا عليكم بالرق الناشف، لا عقلتي ولا ما؟ نهار العيد الحلاق كيطلع عليه. حتى الكراد الحلاق كيدير triple tarif نهار العيد. داكشي. دابا دويتي على هاد القضيه، ال support ديالي في هاد القضيه، ال support ديالي parmi الحوايج اللي خاص بنادم يعرف هو ال upselling. واحد الحاجة سميتها ال upselling، ملي كيجي شي واحد وكيطلب منك شي حاجة اللي انت ما عندكش، كيخاصك ضروري تعطيه alternative، option ثانيه. انا ال support ديالي كيجي مثلا شي واحد كندير شي call to action، كيجي بنادم مثلا لا تيقول له انا عندي test ديال شركة التمويل، فالعوض ما يبين له شنو هو الفرق ما بين شركة التمويل، شنو هو ال broker، وحنا علاش بالضبط خدامين مع ال broker وكذا وكذا وكذا، لا تيقولوا اسمح لينا ما تقدرش، ما عندناش. واخا الله بارك، يعني client مشى، potential client اللي غادي نربح معاه انا، وحتى هو غيربح، اللي حتى هو basé على commission support، فهمتي؟ basé على commission، ce qui fait كيقطع رزقو يقطع رزقيش انا. دابا عاد بديت كندير انا وفيصل، فيصل surtout بدا كيدير لهم training على ال upselling، كيفاش انك exactement upselling. راه لا upselling، فيصل اخويا خدم في Virgin Megastore 8 سنين، راه خدمتي في اكبر مول في العالم اللي هو دبي مول. انا علاش كنعرف ال upselling؟ خدمت انا في دبي مول اصاحبي، مشيت درت leadership training و sales training، درتو في فرانكفورت في الالمان، ودرتو في نيويورك، ودرتو في دبي bien sûr، فهمتي؟ يعني هادو شي حوايج اللي تيعاونوك انت كيفاش تبيع حاجه، يعني تبيع salesman. على ذكر ال upsell، كاين ال downsell وكاين ال intrasell، فهم ان اونلاين، شوف اونلاين. ال downsell تنعرفوا، ال intrasell. نعم. عرفتي دابا الاونلاين كاين واحد اللعيبة اللي ما كناش في ال physique، ال online عندنا هذا ال système تاع ال upsell اللي هو اللي شي كليب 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 يا حبيبي. شنو هو ال online؟ online شي حاجة ما كايناش في ال physique، بحالاش؟ قلت لك الاونلاين تكون more powerful من ال physique. علاش؟ حيت الصاد دابا مثلا واحد تيدخل ال funnel، انت ت proposer عليه مثلا، بعتي ليه شي حاجه، بعتي ليه مثلا شرا من عندك نعطيك مثال، شرا من عندك produit ديال الشهر، فهمت؟ من تيشري من عندك ال produit الشهر، يعني هو renseigna les informations bancaires ديالو. ال upsell online تخدم ب clic واحد، انت une fois تيشري تطلع عليه واحد ال page اخرى تقول له دابا انت شريتي produit الشهر، exactement شريتي produit الشهر راك مع واحد المشطه. امازون ملي كتشري شي حاجة اش كيقول لك؟ كيقول لك راه الناس راه كيشريو هذا ال pack كامل. هذاك par contre هذاك upsell. هذاك لا، هذاك bundle sell. voilà هو upsell، bundle sell is an upsell، partie bundle sell. لا bundle. لا، ال bundle sell هو partie من ال upsell، يعني شي حاجة عندك درج علينا الله. هو ال bundle اللعيبة ديالو هو تيجمع لك واحد ال offre في pack، فهمتي؟ ديال ال power ديالو هو هذاك تيطلعوا بال panier moyen. واخا، وال downsell؟ ال downsell تيجي من مورا ال upsell، يعني كما قلت لك الاونلاين الحاجة الزوينة اللي فيه هو صافي une fois تيحط لك la carte bancaire ديالو، صافي يمكن لك تبيع اللي بغيتي ب clic واحد، une fois cliqué مشات من la carte، فهمتي؟ واخا، دابا شنو هو ال downsell؟ وال downsell تيجي مورا ال upsell، يعني صافي بعتي ليه مشطه مع داك ال produit الشهر، تجي تقول له واش بغيتي هذا ال produit اللي هو اخر مثلا 2 مليون 50% discount، فهمتي؟ هذا هو ال downsell. non. لا. لا، les étapes ديالهم كي تيجيو، ال upsell هو تيجي الاول تتبيع ليه produit اخر مشطه تيكون رخص من ال produit الثاني، فهمتي؟ وهذا الشيء راه بعض المرات تدير حتى في ال sale physique، فهمتي؟ ال downsell خصو تعطيه promotion، تعطيه moins 50% على واحد ال produit اللي هو buy 1 get 1 free مثلا، ولا buy 2 get 1 free. exactly، هذا تيجي في ال third step. وال intra؟ وال intra sell هو هذاك اللي تيدير مثلا امازون، يعني وسط هو intra في ال sale، مازال ما دارش ال sale، تتخشي ليه produit اخرين، تقول ليه بلاصة ما تشري شامبوان، فهمتي؟ تدي له واحد ال pack فيه شامبوان مشطو دي ميلو تتبيعوا ليه كامل، هذا هو ال intra sell، يعني تستحمل بيع ليه pack كاملو بثمن باش تطلع ال pouvoir d'achat، تما تطلع لهم pouvoir d'achat، يعني تولي عندك واحد ال panier moyen، وهادي تستعملوها الناس ال e-commerce بزاف. شكرا. عندك طيح لي هذاك الشيء. هاي هاي هاي، شوف هاي، الله يعزك، كنشكرك. الدراري ديال e-commerce تقدر تستافد منهم بزاف في هادشي. داكشي علاش ان شاء الله غادي نجيب ناس في Day in a Life اللي غادي يكونوا مدخلين فلوس من ال e-commerce، فهمتي؟ وباغي نجرب انني انا نادر نشوف راسي شنو غادي ندير في ال e-commerce. Partie من الحوايج اللي باغي ندير، نشد واحد اللي هو déjà مزيان في ال e-commerce وبغيتو يعلمني e-commerce، بغيتو يعطيني شنو هما الاساسيات ديال ال e-commerce، ونجرب راسي انا واش نقدر ندخل فلوس في الاونلاين ولا لا. يعني انا واحد الشخص اللي عنده déjà راس المال، فهمتي؟ بغيت نشوف واش براس المال ديالي واش انا قادر ن développer skill بالزربه الا تبعت الطريق ديال داك السيد. هو داك السيد اجي عندي يقول لي دير واحد جوج ثلاثه. امين عنده بزاف صحابو، امين déjà كان دار ال e-commerce قبل، عنده بزاف صحابو في بالي كيديروا ال e-commerce بزاف. انا تلاقيت واحد من صحاب امين، دري اسامه، سفيان. C'est deux parties، c'est l'e-commerce، c'est ta communauté. حيد علينا اخويا شي ديالك، ها كيعطي effet واعر بحال ال club. عاود عاود دير شي واحد اخر، عاود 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 دير شي واحد، عاود عاود دير شي واحد اخرى. صوت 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 صوت، عاوتاني ندير شي وحده كبيرة امين، موتة باش حنا موتة، باش حنا يطلع علينا شي حاجة مزيان. Oui، تعاود عاود شي وحده، عاود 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 شي جوج ثلاثة مقادين، عاود شي جوج ولا ثلاثه. زيد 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 زيد، موت موت موت، قتل هذاك الصدر، قتل هذاك الصدر. افعل ما لا تحب لكي تصل لما تحب. حب داكشي اللي كدير انت دابا، حاول تحبو باش واحد النهار دير داكشي اللي بغيتي. ولكن السؤال هو شحال من حاجة جربتي باش لقيتي هاد الحاجة اللي تتبغي؟ بزاف. Exact، وهنا فين كاين ال secret. دابا بنادم الطريق باش تكتشف la passion يعني. عرفتي شحال من دابا كل واحد فينا جرب بزاف د الحوايج قبل ما، فهمتي؟ يعني بنادم هو اللي ما تيقدرش، بنادم باغي يدخل تيدخل صافي، ما تيكونش عارف اشنو باغي. السؤال دابا هو واش غادي تعاود تبدل هاد ال domaine ودير شي حاجة اخرى؟ لا، impossible. حيت لقيت. لقيتي؟ لقيت شنو. Je pense. خصك تفهم، انا ملي تنكون خدام ما عنديش كاع الفكرة انني خدام، انا بحال تنلعب. سير سير، اجي رجع رجع. كتسول في دار غنمشيو. رجع. غنمشيو. عرفتي علاش دخلت ال course؟ رجع. لا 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 لا. حنا بحال هكا. واش فهمتي؟ خصنا نديرو كريسه وحقه في الجردة نيت. صباح شي واحد ال thème طالع هنا. خصو يجي امين. واحد ال thème طالع هنا. يجي امين ونديرو اتاي ونريحو نبقاو شادين. وسريريعه. خليو حلقة بحال هكا في بودكاست كاملة. شميعات. تحية. شوف هذه ما تحيدهاش من Day in a Life. تحية لهاشم. انا بغيت نقول والله واحد جوج دراري ولا ثلاثة هما صراحة اكثر من ثلاثة لانه ما نقدرش نجبدهم، ولكن بالخصوص شديره، بالخصوص شديره هاشمي وخويا الهاشمي والزكي. شوف راه هاد الدراري هادو سعيد سعيد اصاحبي تا هو، يا سلام. المهلوك. المهلوك تا تحية لهم كاملين. وحق الله هادشي الدراري كيتهلاو فيهم ومشاو من كونهم انهم ناس خدامين في واحد البلاصة اللي انا كنمشي ليها ولاو صحابي، فهمت؟ والله الدراري مساكن كيتهلاو فينا، كنوصلوا حنايا الكرسي المخير تيعطيه لك، الماكلة المخيره تيعطيها لك، تيتعامل معاك على اساس انك خو جيتي، عرفتي؟ دراري ولاد الناس، والله الا ولاد الناس، وهما خدامين مع بعضياتهم وخالقين واحد ال vibe. دابا داوين على ت entourer راسك بالناس، خير حمزة ماشي دابا الصويره اللي طلع جالس انا وامين في كابوتشينو. قال لي امين، قال لي شوف نادر طلع دابا امين خدم مع جوردن بيلفورد، خدم مع ناس اللي كبار في اوروبا، ولكن ملي كتخدم مع دوك الناس الكبار كتبقى ما كتحسش، ما كتحسش باطل. انا كنعطي كل واحد مسؤوليته. دابا امين عنده des projets ديالو وانا ما عارفش شنو. مثال Day in a Life كانت الفكرة ديالي، ولكن ال réalisation ديالها كاملة امين وحمزة. الفكرة ديالي انني ندير Day in a Life، ولكن شكون اللي الطريقة وهادشي ما بينه هو وما بين حمزه. دابا انا حمزة ما كنقولش ليه كيفاش يصور ولا شي لعبه، ما كنقولش ليه كيفاش ي éditer، ولا درجه هو اللي تيحط في يوتيوب directement، انا ما كنشوفهاش، انا كنتفرج بحالي بحالك. من الاخر وكتحط شي un truc de fou. ما خصك تعرف، ملي كنا جالسين في سميتو، في كابوتشينو، وانا وامين، قال لي خاصنا vidéographer يكون واعر. قلت له عندي واحد. We using it. Sorry, no, we using it. Give us few minutes, okay. وانا نعيط لحمزة ديك الساعه. حمزه خدام ديك الساعة مع واحد الشركه. حمزه، عندي واحد ال projet في راسي خصني نديرو، بغيتك تخدم معايا full time، تخرج من الخدمه. ويقول لي من غدا. هذا هو الجواب، كان جوابه هذا، من غدا. باقي ما عرفناش حتى les détails. صافي. وشحال ديال الفلوس وهادشي باقي ما عرفوش. قلت له تخرج من الخدمه؟ قال لي اه. قلت له صافي، كون هاني. انا وياك زعما. صافي، هو يمشي démissionna الغد ليه، démissionna الغد ليه. تخيل، جينا خدامين، حق الله العلي العظيم الصاد الا ولينا ماشي كان influencer يو الناس، ولاو حتى les influenceurs تيت influencer او بالخدمة ديال حمزة وبالخدمه ديال امين. دراري تنعرفهم حتى هما des influenceurs، تيجيو تيسولوني نهضر شكون اللي تيخدم لك هاد الخدمه. هي الهضرة اللي هضرنا عليها قبيله، بنادم ال perso خصو يلقى راسو في اين بلاصه، في اين domaine. دابا تبارك الله حمزة راه شي التصويره كيفاش دايرة وكذا. ما وما شاء الله. قلناش ليه. ما شاء هو الله. الراس علاش؟ حيت هو عنده ديك هو تيبغي داكشي اللي كيدير. بغاة. فهمتي؟ هو دابا كيبغي هو داكشي. الدراري بالنسبه، حاول تلقى راسك انت شنو هي الحاجة اللي غتقدر تعطي فيها، الحاجة اللي غت lancer فيها. وما تخافش على راسك، راك غتمشي وانت مرتاح. دابا امين مثلا، جيت هذاك البارح تجا قال لي غادي ندير واحد la chaîne في انستغرام سميتها Day in a Life TV، بمعنى كياخذ مقتطفات من day in a life وتيحطهم ك reel ات، وغادي يديروهم ك highlight باش بنادم يبقى يدخل ويتفرج. ماشي l'idée ديالي انا صاحبي، ماشي l'idée ديالي كاع، والو والو. دار صاحبي idée واعره، دارها ودار لها اللوغو ديالها ودار لها كلشي ديالها. الاخرى ديالك؟ ها؟ قديمة ديالك؟ حتى لا، دارها في هادي ديالنا نيت، ولكن دارها ك highlight. تبقى ك story. القديمه طيحوها عاوتاني اليوم، suspend اوها عاوتاني اليوم، رجعناها عاوتاني طيحوها، فهمت؟ mais هو شدا دار concept واحد اخر جديد اصاحبي، دار concept واحد اخر ديالو راسو، كيجي كي حيت كيبغي داكشي اللي كيدير. بحال دابا انت يا خويا نادر، دابا انت لقيتي راسك في واحد ال domaine ديال ال trading، هذا هو الحاجة الاولى، وزدتي لقيتي راسك في واحد الحاجة واحدة اخرى ديال ال influenceur، فهمتي؟ اه، قولي عزيز عليا influencer الناس. influencer الناس، وهاد الحاجة هذه تبارك الله عطاتك. علاش؟ حيت انت لقيتي راسك فيها، انت بديتي كتقلب ولقيتي راسك، حيت انت اصلا من الاصل ديالك راك غتعطي في ديك الحاجه. سبحان فهمتي؟ بحال دابا انت عطيت جوج حوايج في ال trading و influencer، كت influencer الناس. غنولي جوج نمثل. حوايج. انا نولي نمثل، انا نولي نمثل ولا شي حاجه. واش كيعجبني الناس، فهمتي، ما كتوصلش، كتبقى غادي وكتطلع، يعني تبارك الله عليك. لا اخي طوطو، شوف، الله يرضي عليك، انت عندك 20 عام، تبارك الله، عقلك وازن. هادشي اللي دزتي منه دابا، شنو هي الحاجة اللي تعلمتيها؟ شنو هي الحاجة اللي vraiment واحد الدرس تعلمتيه؟ في الحياه؟ دابا هادشي اللي دزتي منه دابا، واحد الحاجة تعلمتيها، شنو هي؟ انك الا كنتي كتبغي واحد الحاجة راك غتعطي فيها، ولا الا كنتي باغي تبزز على راسك واحد الحاجة راك ما غتعطيش فيها. صافي، مختصر المفيد. بغيت ندير domaine ات واحد اخرين، مشيت تلاحيت على domaine وين لقيت راسي ماشي ديالك. ماشي ديالي، يعني غنمشي غنبقى غير كنخربق، خدمت في شي عيبات وليني عرفت راسي دير داكشي اللي بغيتي، صافي، دير داكشي اللي بغيتي. ركز، ت concentra. سير اخي، الله يحفظك. Let me show you what I got. ثالث نهار في هاد السيمانه، البارح ما صورناش. شنو عندنا الاسباب؟ بزاف د الخدمة الدراري. السبب هو العمل ثم العمل ثم العمل. البارح vraiment كنت مركز بزاف في الخدمه، كان عندي meetings اللي ما نقدرش نصورهم، alors que ما صورنا والو، فهمتي؟ وكان عندي واحد ال guest، mystery guest، اللي غادي نكشف لكم على الهوية ديالو قريبا، ياك mystery guest؟ الناس باغي نعرفوا شحال وصلنا، ياك؟ okay، خسرنا نهار اثنين trade ديال BTC، خسرنا trade ديال GBPUSD، خسرنا challenge ديال. 300 دولار. مشات كامله. كامل. المهم دويت مع الدراري، قلت لهم بلي هذا هو ال domaine فيه خسارة كما فيه الربح. داكشي علاش عندي واحد الحاجة خصني نديرها، غادي نتحدى راسي قدام كلشي عاوتاني، هاد المرة بوحدي، ما ندخلش معايا بنادم، بوحدي غادي ندير. شوف، هاد المرة بوحدي من 300 دولار 100,000 دولار، 100,000. وقاد لا. دار شي واحد قبل مني؟ عرفتش. دايرو. ياك. دابا الا دار شي واحد قبل مني، je pense نقدر نديرها انا وما نقدرش نديرها. دير. دابا حنا ما نعرفوش الا اللي جربت. مستحيل. دابا هي ما عرفوش الا جربت. اول مرة جربت نجحت بوحدي، ثاني مرة نجحت، لا، اول مرة جربت نجحت، ثاني مرة فشلت، ثالث مرة فشلت، رابع مرة نجحت، وخامس مرة نجحت، والسادسه بغيت نديرها مع الدراري. انت déjà داير ال challenge هذا. bien sûr، درتو شحال من مرة، ولكن هاد المرة غنديرها قدام كلشي ولكن بوحدي. هذا مستحيل عليا داك الضغط ديال بنادم. غادي ناخذ des positions راسي، غادي نبيت الصفقة كيف ما بغيت، نحط stop loss فين ما بغيت، ندير اللي بغيت، ونتريدي ال news كيف ما بغيت، وندير كيف ما بغيت، وما عنديش مشكل نفشل، لان هذا هو ال trading. ال trading انا كنامن انه تحرق شحال من مره. دابا كندويو، انا عندي 189 الف دولار غنخرجها كامله. انا نقول لك علاش نخرجها كامله، لانه قررت انني ممكن حنا في 200 وخرجت خسرت 12 مليون في ال trade ديال البارح، خسرت 12 مليون هاد السيمانه. داكشي علاش غادي نخرج فلوسي كاملين، غادي نودروي كلشي، وغادي نحط 300 دولار في compte جديد، وغادي نطلعها ل 10,000 دولار. هذا هو ال challenge هاد السيمانه، ما غاديش نتريدي. قلتي 100. 300 دولار. قلتي 100، 100,000. لا، علاش نحيطها انا؟ قلتي 300 غتطلع ل 100. لا لا، بلاتي الدراري، غنعاود: من 300 دولار ل 100,000 دولار. هكاك. من 300 ل 100,000، غنتشالنجي راسي بوحدي، صافي، 300,000 ل 100,000. 300 ل 100,000. 300 دولار ل 100,000، صافي. المهم شادني الدراري هاواي، والله تغندير لها الاشهار، والله تندير لها الاشهار، احسن حاجة في التاريخ هاواي، surtout ملي كيحيد من الغاز كتولي على الحلاوه. طونغ. طونك هاي طونك. نمشيو كازا. مشيو. لا، انت تسبقني اليوم، ما مشيش معاك بوتي. ما تمشيش معايا؟ آه. شنو باقي عندك ما يدار؟ قال لكم حمزة بغى يصور مراكش. آه، نصور لهم مراكش، غنحط لهم ال day in life. ياك؟ تحط لهم نصور شي day in life. نصور بطريقة artistique. اييه، مشينا، خصني نطلع كازا، من بعد خصني نمشي في حالي لدبي. هاد السيمانة دراري ما غاديش نتريدي، يعني ce qui fait انا day in life basically هذا هو ال trader. ال trader ما كيتريديش ديما، not trading is already trading. انا نقول لك علاش، لانه peut-être دابا انا النفسية ديالي، حيت يلاه خسرت ال challenge ديال من 100، من 300 دولار ل 10,000 دولار، النفسية ديالي شوية ماشي تليه، لان ال marché في ال all time high، كندويو surtout على الكريبتو، فكاين شي حوايج اللي ماشي تليه. alors في العوض ما انني ندخل شي trade ونخسر، كنفضل لو انني ما نتريديش اصلا، يعني نحاول نبريزيرفي ال capital. غادي ندير ال withdraw اليوم. خويا، السيمانة كنت غابر عليك شويه. ماشي، شوف. كانت الخدمه، يعني كنا مضغوطين شويه، داكشي علاش كنا، فهمتي؟ فاشنو اللي فاتنا؟ شنو اللي فاتني انا بعدا؟ شنو اللي فاتك؟ آه. فاتك اننا خدمنا بزاف ديال الخدمة في l'administration. فاتك شي حوايج ما نقدرش نقولهم لك في الكاميرا. صافي تم. حيت دابا نشوف، فاتوك شي حوايج اللي vraiment واعرين بالنسبة لل brand ديالنا ديال FX، وغتفرح بزاف ملي غادي تعرفهم. ما نقدرش نقولهم لك في الكاميرا. الجوع وين قصي ونوض اصاحبي، كاع انت كتشوف فيا. صبرتوا عليا حتى توحشتكم اصاحبي. ياك؟ كي داير؟ الفراق ولا في شكال بيناتنا راه حتى. مش هاد اللعيبة هادي تقصيره، وريونا وريهم تقصيره، وريهم تقصيره وصنداله. داكشي ديال فهمتيني تريح الجيري. هاد السناري. راه ناري ربح كازا، هذا راه مغلف هنا. راه البرد اصاحبي، البرد. طلع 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 طلع، البرد البرد. اسمع، البرد غادي يجيك البرد حبيبي، ما فيا اللي ردك والعيبات، البرد طلع. Going out. خارجين. كوموندينا. اخويا سير تتوصلوا عليا. دابا ما تجيش. خويا لا، شوف انا غادي نمشي، جيو عندي اش خصنا نخدمو، شي لعيبات انا نخدم l'académie. المهم فيها. je sais pas شي بلاصة فين ندير، تاخذوا طاكسي وتجيو عندي، احسن طاكسي في العالم، احسن حاجه، قصيو وساليو. وقرب جا خونا راه 4 دقائق. لا لا لا، انا خويا ما نتسناكش انا تاكل اللعيبات، صافي خذ طاكسي ومشي. بريمو. جيبو بيسات ولا؟ ريما. بريما راه ضربت واحد trade اليوم، ضربت واحد trade اليوم في ال gold. جابت شي profit، ضربه profit اليوم صاحبي $400. هاي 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 هاي. $465. عرفتي انا اش درت؟ خرجت فلوس كاملين. بريما. درتي ال withdraw ديال؟ كلشي كلشي كلشي، خرجت الاموال كامله. show me، show me. والله العظيم انا نوريها لك دابا. ماشي ملف عندنا البحال classe ناري نضرب كارتشي. طان كاستم البارح شنو كان في الشهر 13، هي 13. Dark mode. ها هو سيدي dark mode. شي شوف ال compte خرجنا منه فلوس كامله. 189 مليون. كلشي خرج. هذا هو اللي كان فيه 200. ولكن خسرنا 12 مليون، انت ما عقلتيش البارح ملي قلت لا زعما واش نفس ال compte؟ نفس ال compte. ها هو 7، ها هو نفس ال compte باش تقولوا، ها هو 515، اي واحد يرجع غادي يلقاه، فهمتي؟ هذا هو ال compte حبيبي اللي كانوا فيه الاموال، ما وقعوش فيه دابا الاموال، ما وقعوش فيه الاموال. علاش؟ غنديروا ال challenge قلت لك. غادي نديروا ال challenge، خصنا نبوكيو les billets. امتى؟ دابا شوية نبوكيو. هذاك ديال 2 الليل. نبوكيو نمشي بالليل حسن. حتى 2 الليل نوصلوا تما الصباح حسن. لا راه نمشيو بالليل نمشيو. باقي بريما عند الفنيده قاتل. قرقوا بيا. ضروري من Do you still have the sleeping pill? No? نشريوها pharmacie. لا عندي ميلاتونين. كاين الميلاتونين. حتى ميلاتونين كي والو. احسن pharmacien. غادي نمشيو ناخذ l'ordonnance هذيك ديال الناس. لا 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 لا، عندنا من يجي لنا داكشي. نشريو قرقوبيات. انت في كازا دابا، حنا في بلادك اخا ناجي، خصك تبين لي. مرحبا، تليفون واحد نض. كيفاش الاسود في الاسود؟ خويا كلشي كحل. كاين. الاسود راه قلتها لك favorite color.